مرحبا بكم في قناة مساعدة أسرار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عسلامة بالناس الكل اللي تبعوني على قناتي وقناتكم مساعدات أسرار. شكرا برشا على التشجيعات متاعكم وعلى التعليقات المزيانة متاعكم وعلى اللايك، وشكرا ونزيد نشكركم برشا. كما قاعدين تشوفوا اليوم الفيديو هذايا، حبيت نوريكم يعني الشهر هذايا شنو نخدم من الصباح حتى العشية. حبيت نشارك معاكم يعني شنو هذايا اللي قاعدة نخدم فيه. هذايا شجرة اللوز، ماكم تعرفوا هذايا موسم جني اللوز، واللوز فيه برشا خدمة ولازم تساع الخاطر. اغزروا هذايا اللوز، يعني علاش قلت لكم فيه برشا تعب؟ خاطر لازم نتنحلوا القشره، لازم نخليو كان هذايا الحبه وبعديك اللوزه الداخلانيه. اول حاجه كيفاش نطيحوا اللوز في القاعه، كما وشفتوا في بداية الفيديو، بالعصا هذيك نخبطوا في العرش متاع اللوز وهو يطيح اللوطة فوق الشبكة، وبعديك نلموه كما قاعدين نشوفوا فوق الشبكة هذيا، وبعديك نلموه ونقعدوا عليه بالحبة بالحبة كما قاعدين تشوفوا توا، بالحبة بالحبة نحيول القشرة هذيك الفوقانية. هوني حبيت يعني نوريكم كيفاش نحيو القشرة، اما ما نجمتش خاطرني قاعدة نصور بيد وايد ما نجمش، هي بالحق لازمها جوج ايدين. اغزروا كيفاه بالحقيقة راهو يتعب على الاخر وزيد يوجع في اليدين، اما باش نعملوا الحمد لله على كل حال. كما قاعدين تشوفوا هون الزوج متاعي حب يوريكم يعني عن قرب كيفاش قاعد ينحي القشرة متاعو. اغزروا كيفاه، فما قشرة اللي بتنحى سهل ريتو كيفاه، فما قشرة صعيب ياسر يعني باش تتنحى ولازمك تقعد معاه يعني بالسياسة بالسياسة. اغزروا كيفاه تبارك الله ما شاء الله. اغزروا. كما قاعدين تشوفوا هوني من بعد ما عملت بيكم يعني دورة خفيفة ووريتكم شنو العمل متاعي اللي انا نشتغل فيه الشهر هذايا. توا هوني حبيت نحضر معاكم ملوخية هذايا، ملوخية تونسية 100%. بالحقيقة جات بنينة برشا. توا ان شاء الله باش ندخلوا الكوجينتنا. كما تشوفوا من بعد ما دخلنا الكوجينتنا ان شاء الله باش نحضروها مع بعضنا الملوخية البنينة. عندي اول حاجة نحتاج ليها نستحق مغرفة صغيرة تابل وكروية، مغرفة صغيرة ملح، مغرفة صغيرة فلفل أحمر وشوية فلفل حار للزينة. وهوني زادة عندي جوج حبتين كبار من التوم اللي أنا رحيتهم بالكدا، خاطر الملوخية تجيكم بنينة تجي لازمها التوم، خاطر التوم بالحقيقة تجي بنينة برشا. وعندي مغرفة صغيرة من طماطم معجونة، وعندي الزيت حسب خليط الملوخية، وعندي زادة الرن نستحق له، خاطر الرند صحيح يجي بنين برشا زادة يبننا الملوخية. وعندي فلفل الزينة، وعندي زادة رطل لحم البقري. وكما قاعدين تشوفوا هوني عندي الملوخية، فما ناس يحبوا الملوخية اللي ذاقوها راهم يحبوها نعرف، وفما ناس اللي يعني يعني عمرهم ما كلاو الملوخية. في الحقيقة راهم يقولوا كيفاش تجي وكيفاش يجي المذاق متاعها، اما انا راني جربتها وفي الحقيقة نقولكم راها بنينة بنينة، بالخصوص من عند تونسية 100%. بالحق طيبها بنينة. توا هوني كما قاعدين تشوفوا جبت طنجرة الكبيرة، وهوني ضعت المغرفة الأولى والمغرفة الثانية والمغرفة الثالثة،
والرابعة خاطر هوني باش نعمل على 7 أشخاص، خاطر مش ليا باش ناكلها وحدي. وهذاك علاش نحب يعني الملوخية تمشي، خاطر كل مغرفة متاع ملوخية تعطيك صحن ملوخية. هوني توا باش نخلط الملوخية متاعي، اقعدوا معايا شوفوا كيفاش تتخلط. حبيت نوريكم يعني كاس هذاك متاع الزيت، باش نشوفوا واش يخلط لنا 7 مغارف متاع الملوخية. والملوخية راها تجي بنينة برشا، خصوصا يعني كان حطيتوها على نار متوسطة راها وتخليوها تطيف في عقلها، بالحق تجي بنينة برشا. تو باش نقعد نخلط الزيت هذاك مع الملوخية ونقولكم القياس اللي انا حطيته فيها. كما قاعدين تراو هوني انا ما زلت هوني قاعده نخلط. هوني شكيت ان الملوخيه لازم تستحق لها الزيت، خاطر هذاك الزيت كاس يعني كاس العنبه راهو جاني قليل على 7 مغارف. هوني حبيت نزيد الزيت كما قاعدين تشوفوا، زدت نصف كاس من زيت العنبه، يعني كاس العنبه وخلطتهم. وبالنسبه للملوخيه راه بالحقيقه فما ناس يخلطوها كيما هكا فوق يعني النار وتعمل هذوك الكعابر، وكان عملت لكم الكعابر هذوك بالحقيقه ما تجيش باهيه وتجي ماسطه. هذاك علاش انا حبيت نخلطها بالزيت، مش على النار، حتى نحيت الكعابر هذوك. وبعديك هوني حطيتها على نار قليلة وقعدت نحرك فيها بشوية، خاطر لازمها تقعد تحركي فيها، لازمها تقلى. وقت اللي تحسي بيها التقليد ولا تحس بيها التقليد. هوني انا محضرة 3 لتر من الماء ساخن، لازمهم يكونوا على جنب. تو باش نقعد هوني نحرك، وبعديك ان شاء الله انتم قاعدين معايا وتشوفوا كيفاش باش نحط الماء عليها. كما قاعدين تشوفوا هوني بالنسبة للملوخية متاعنا هيك قاعدة تبقبق، يعني تحسي بها تقليد وما فيهاش كعابر. وبالحقيقة يعني الملوخية تحب الخاطر وتحب يعني شكون يطيبها بالخاطر. توا هوني حطيت عليها هذيك يعني الماء اللي انا سخنته من قبل، طيبته مش سخنته، حطيته عليها. تو باش نقعد نحرك تالين ان شاء الله تبقبق لينا، وهكاك نحسوا بالماء متاعنا هكا هم مع الملوخيه راهو يعني نساجموا مع بعضهم. وما نحكيش لكم يعني على الملوخيه راها بالحقيقه تجيب بنينه. وعلى فكره انا اول مره في حياتي نطيب الملوخيه، وبالحقيقه راها جات بنينه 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 برشا. الكل اللي ذاقها شكروني عليها وقالوا لي تبارك الله راه ملوخيه متاعك جات بنينه. الحمد لله، هكا من فضل ربي. يعني الواحد لما يعني يطيب حاجه ويشكروه الناس هذيك راه الحمد لله، فضل من عند الله ونعمه من عند الله، الحمد لله. المهم توا الملوخيه نتاعنا هيك كما قاعدين تشوفوا، حطيتها توا على وقت اللي خليتها على وقت. في الاول كنت حطاها على نار قليله، اما وقت اللي صبيت ليها الماء جهدت النار ما خليتهاش قليله. توا كما قاعدين تشوفوا حطيت هذاك الرند متاعنا ونقصت عليها. توا هو ان شاء الله باش نفوحوا اللحم تاعنا. هيك الملوخيه خليتها على نار قليله باش نخليها ان شاء الله على مده 3 ساعات، على 3 سوايع ان شاء الله. وبعديك ان شاء الله باش نحطوا فيها اللحم تاعنا. كما قاعدين تشوفوا الفواحات هذوما اللي قلت لكم من قبل، تو باش نحطوهم على اللحم ونزيدوا نحطوا عليهم هذاك المغرفة متاع معجون الطماطم.
ونزيدوا عليهم ان شاء الله الثوم. كما قلت لكم الثوم راهو يعني قد ما حطيتيه اكتر راهو يبنن الملوخيه، وبالحقيقه راه تجي مذاق بنين برشا، خاطر الملوخيه بلاش ثوم متعجبش. توا كما قاعدين تشوفوا الفحاث هذوك باش ندخلوهم في اللحم هذاك. وبالنسبه للحم راني جوني كبار برشا وزدت قصيت منهم باش ياخدوا الطياب هذاك في عقلهم. توا باش نحط عليهم الرند هذاك كما قاعدين تشوفوا باش نحطوا كان من الفوق، وباش نغطيهم باي حاجه عندكم، بالساشي ولا هذايا نتاع الكوزينه، السلوفه نتاع الكوزينه ولا اللي تحبوا. المهم تغطيوهم باش يتخمروا لنا داك اللحم والفواحات، وان شاء الله باش ندخلوه للثلاجه. كما تشوفوا هوني الملوخيه متاعي هيك طابت، خليتها كما قاعدين تشوفوا على نار متوسطه لمده 3 سوايع. هيك الزيت هذاك طلع لنا الفوق، وما نحكيش لكم على الريحه متاعها كيفاش طالعه بنينه برشا، وانا فرحانه خاطرني عملت الملوخيه ونحب الملوخيه. توا كما قاعدين تشوفوا باش نحط هذاك اللحم متاعنا باش نحطه في الملوخيه. كما قاعدين تشوفوا بالنسبه لي انا هنا الملوخيه راني خليتها سيبه الزيت بركه برشا. نتوما يعني خليوها هكاك 3 سوايع وشويه طلوا عليها باش ما تخليوهاش تسيب الزيت برشا، خليو فيها شويه ماء يعني شويه برك. كما تشوفوا قعدت نعمل الملوخيه هذيك فوق اللحم، وغزروا كيفاش ما شبها. وعلي تحس شنو نقول لكم بنينه برشا بنينه برشا. توا باش نخليها ان شاء الله باش نخليها على نار قليله ونغطيها. كما تشوفوا فوني الصباح بكري قلت علاش ما نخليهاش فوق الفحم الطيب باش تجينا البنه ذيك نتاع الملوخيه التونسيه 100% نحسوا بها. وما نحكيش لكم على البنه كما قاعدين تشوفوا، خليتها فوق الفحم ومشيت نخدم. ومن بعد من رجعت مدة هكاكا ساعة رجعت لقيت هذاك اللحم طاب والملوخية سيبتنا الزيت متاعها. تو ان شاء الله ما علينا غير نحطوا الفلفل هذاك الحلو باش نحطه على الملوخيه وان شاء الله ونمشي نكمل خدمه. ومن بعد ان شاء الله نتقابلوا في التقديم الطاوله نتاعنا التونسيه. اما حاجه الملوخيه كي لصقت لكم في الطنجره حاولوا تبدلوها من طنجره كبيره طنجره صغيره، خاطر الملوخيه ملازمكش تخليها وهي تلصق. توا ان شاء الله باش نمشيو للتقديم الطاوله متاعنا التونسيه، وان شاء الله تعجبكم ويعجبكم الفيديو هذايا. كما قاعدين تشوفوا حبيت نعملكم هكا التقديم. قلت علاش ما نعملوش قدام الباب في الجنينه وفي المنظر هذاك الاخضر، بالحق تعطي حاجه مزيانه وتعبينا العين، وحتى الشهيه متاعنا تحلينا في المنظر هذاك. قامت كما قاعدين تشوفوا هذايا الخبز التونسي هو اللي يمشي مع الملوخيه. هو الخبز ذاك عنده اسم اخر، اما احنا ما نجمش نقول برك الخبز التونسي يمشي مع الملوخيه ومع الجزوزه. وما نحكيش لكم من وراء الملوخيه عملنا كاس تي مغربي 100%. توا ان شاء الله نشكركم برشا على المشاهده نتاعكم ونخليكم مع الفيديو ونقولكم شكرا برشا على التشجيعات نتاعكم ومتاع اللايك اللي تخليوها لي وعلى تعليق المزيانه اللي فرحوني ويشجعوني، بالحق يشجعوني. ونشكر برشا الناس اللي التحقوا بينا جديد ونرحب بكم، والناس القدام نقول لهم هذايا داركم وانتوما اولادها وبناتها. توا ان شاء الله باش نخليكم مع المنظر هذايا متاع النعناع ونقولكم ان شاء الله بسلامه، وان شاء الله ملتقانا في فيديو قادم وجديد ان شاء الله. مع السلامه.